في هذا الفيديو غادي نشارك معكم وجبة ديال الغداء او وجبة ديال العشاء سهلة وبسيطة وسريعة، كتوجد في 10 ديال الدقائق. سباكيتي بالدجاج و sauce tomate اللي كتجي لذيذة بزاف وما تشبعوش منها. اول حاجة كندير الماء يغلي، كندير فيه شوية ديال الزيت وشوية ديال الملحة وكنخليه يغلي. عندي هنايا البصله، قزبر ومعدنوس، فلفله، صدر ديال الدجاج ومطيشه محكوكه والثومه محكوكه حتى هي نسيت ما صورتهاش. كناخذ مقلة كندير فيها شوية ديال الزيت، كنلوح داك الصدر ديال الدجاج ونزيد فوقو البصله والمعدنوس اللي قطعت. فلفله كتبقى اختيارية، تقدروا ديروها وتقدروا ما ديروهاش، اللي كيعجبو فلفله يديرها واللي ما كتعجبوش ما يديرهاش. كندير هادشي اللي درت في المقله يتشحر، غير الدجاج والبصله والمعدنوس في الاول كنشحرهم مزيان. هنايا الماء ديالي بدا كيغلي واحد شوية. كندير هنا فلفله، كنديرها حتى يتشحر مع الدجاج والبصله والمعدنوس والثومه. الثومه راه غير ما تصورتش ليا. عندي هنايا صافي من غلا ليا الماء كندير سباكيتي ديالي طيب وكنكمل التشحار. هنا مازال ما درت لا عطريه لا والو. من بعد كنضيف ديك المطيشه اللي حكيت، كندير حبه وحده ديال المطيشه محكوكه حتى هي كنقليها معاهم واحد شوية وكندوز للتوابل. كندير الملحة حسب الذوق، البزار، خرقوم، تحميره، سكينجبير غير شوية وشوية ديال الكمون. كنقلي كلشي مزيان. هنايا كنضيف معلقه كبيرة ديال معجون الطماطم او ديال مطيشه الحك، والماء كنهزو من الماء ديال السليق ديال سباكيتي كنزيدو في المقله باش يطيب ليا داكشي، وكنقص البوطه نخليها طيب على خاطر هاد la sauce. كندير غير من الماء ديال السليق. هنايا صافي كنقص عليها البوطه مزيان ونخليها تغلي على خاطرها. هنايا كاضافه ضفت شوية رشيشه خفيفة ديال زيت الزيتون، صافي كنسد عليها ونخليها طيب. هنايا من بعد ما طابت ليا، شوفوا كي كتجي تبارك الله معلكه ولذيذه بزاف ما تشبعوش منها. هنايا صافي سباكيتي من طابت كنهزها نيشان وكنحطها فوق ديك la sauce. يعني المقله خصها تكون واسعة شوية. صافي وكنبدا كنقلب ديك سباكيتي في ديك la sauce مزيان حتى تدخل فيها مزيان. من كتدخل فيها مزيان صافي كنطفي البوطه ونحطها في الطبق ديالي. هنايا اختاريت ندير فوقها شوية ديال الفرماج الاحمر حتى هو كيعطيها تعليكه و goût زوين، كتجي لذيذة بزاف. لو وصل هنا ما تنساش معاك j'aime و abonner وشي commentaire زوين.